السلام عليكم بنات، حيكم في لاشين ديال تيبا ناتوريل. اليوم جيت باش ندير لكم لا فيديو ديال مفافوري ميك اب راندوم ديال هاد الشهر هذا ديال نوفمبر. ديجا كنت درت لكم لي فافوري صوار، نخليو لكم في لو اي كيف ديما. هذا فيديو كنت ديجا فيلميتها نهار، فيلميت لي فافوري ديال لو سوان ديالي، مي كان فريمون فاش جيت نحطها لقيت فيها ستار وستار بزاف. دونك ما كنتش نقدر نحطها لكم حيت كانت عندنا كريف ديك النهار وداكشي، وكان فريمون الحيحه في الانترنت. وبغيت نحط لكم فيديو غتبقاو تسمعوا الجران كراسه، غتبقاو تسمعوا الغوات والنضال والكفاح وداكشي. دونك فوالا. وهذا دابا فاش جيت نفيلمي الجو مغيم، كنحس براسي كنبان مظلمه، مي بون غادي نحاول وجيسبر كروز لي دوا باش هاد لا فيديو هادي طلع فيها شويه الضو باش نقدر نحطها لكم. دونك الا كنتو كتشوفوا هادشي راسي كطلع فيها الضو شفتوها. المهم ماشي نطول عليكم بزاف، ديجا مبقيتش باغا ندير دي فيديو طوال، قلتها لكم في كل فيديو تقريبا دابا تنقولها. دونك غنبداو هاد لا فيديو على بركه الله. كيف ما قلت لكم غنوريكم لي برودوي ميك اب راندوم وداكشي اللي عجبوني في هاد الشهر هذا، بلوز او موان يعني شهر ونص ولا شي حاجه بحال هكداك. اول برودوي غندير لكم عليه هو هاد لو فون دو تان لو نيود ديال بيل. كنت ديجا درت لكم اون فيديو على ميزاشا من بيلا كوزميتيكس. هاد لا كام بيل ماشي كام، سي اون مارك بيل كتباع في الحانوت ديال بيلا كوزميتيكس. الحانوت لا بوتيك بيلا كوزميتيكس. هاد لو فون دو تان عجبني بزاف. علاش؟ لانني انا فاش كنبغي ندير فون دو تان، سي ان فون دو تان اللي غادي يجي اونيفيي لو تان، غادي يعطيني اون بون مين، ما نبانش مريضه ولا صفراء ولا شي حاجه، ولا كانوا دي بيتيت تاش ما غاديش يبقاو يبانوا، مي ما يكونش اسي كوفرين، ما يكونش ثقيل لي على وجهي، غنقدر نبقى دايره النهار كامل بلا ما نحس بشي حاجه كتثقل عليا. وهاد لو فون دو تان سي سكيل في زعما كيعطيني اصلا تيبان شويه بحال ناتوريل. فات هو اللي دايره دابا اليوم. مي البنات لا كوفرونس عندهم مي il le couvre pas، يعني شفتو هنا ما صافاش يبان لكم جي بداو كيردوا لي شويه الحبيبات اي فريمون il couvre pas. يعني الا كنتو باغيين اون كوفرونس جو le conseille pas، مي الا كنتو باغيين تبان عندكم اون بون مين، يبان لكم ان تان اونيفيي بلا ما تثقلوا على وجهكم بزاف، جو le conseille. الا كان عندكم بحال ديال وجهي هادي سي لا تانت ان. ان توكا فاش كتمشيو لابوتيك تما ولا المغازان ولا المهم كيعطيوك كتقدري تيستي، يعني باش زوينه بلا كوزميتيكس كنت تبو تيستي اللي يعجبك تما، كوم سا كتعرفي مزيان شنو غتختاري قبل ما تمشي للدار. دونك فوالا ما حنا باقي كنديرو بلا كوزميتيكس. ندير لكم على لو روج ليفر ديالهم هذا لو مات. كنت قلت لكم في ديك لا فيديو غادي نمشي ابخي باش نقول لكم لافي ديالي عليه. اي فريمون البنات هاد الروج عليه خطير. جو فو مونطخ لا كولور سي ان روز فوشيا غزال. هما بداو البيبان كيتخطوا عاوتاني. جيسبر فريمون ما يكونش ستاف في هاد لا فيديو. هذا سي ان روج على ليفر مات اللي كيدور البنات اون ايترنيتي، زعما غديريه النهار كامل ما غاديش تحيد، غادا تاكلي. سي فري كو غتنقص البيغمونطاسيون، مغاديش يبقى داك لو روز كيف ما درتيه في الصباح، مي فريمون كيبقى، يعني ما كيبقاش بلاصه مفتوحه بلاصه باينه، نو نو كيبقى زعما زوين بزاف. انا كنت جربتو شربت به كاع قهوه وكوكا و جو نسي با كاع شنو، وفريمون بقى. مي بنات الكونساي اللي غنقول لكم اي روج على ليفر مات ما تبقاوش دايرينو نهار كامل، وما تبقاوش ديروه شاك جور حيت سي با بيان بوغ لا سونتي دو نو ليفر. حنا باقيين في روج على ليفر. غندير لكم على هذا لو جوردانا تروبيكال 97. ما قلت لكمش هذا سي لو 3 فوالا. هذا عندهم دي كولور نيود زوينين كو جو بونس غادي نتيستي ابري. هذا سي لو تروبيكال 97. سي ما عرفتش كيما نقول لي كولور هما هذوك ولا لا، مي جو بونس ما كيبانوش بحال اللي كنشوفهم انا بصح. سي اون سورت دو مارون روزي، شي حاجه بحال هكذا. هذا جادور لا كولور، سي اون كولور اللي tu peux porter facilement كل نهار، زعما ماغاديش يبان معيقه بزاف. مي هذا سكو جو بو نقول لكم خايب فيه هو لابليكاسيون ديالتو. اصلا تشوفوا واش غديري، يعني il n'est pas assez pigmenté بيضا. فاش كديري خصك تبقاي تعاودي وكي المارك الا كنت فمك ناشف ولا شي حاجه غيبقى يماركي لك كل بلاصه اللي ناشف فيها فمك اي تو، اي صافي با جولي. داكشي علاش كنديرو حيت جادور لا كولور ديالتو. وكندير فوق منه لو لابيلو ديالو، ما تنديروش تحت منه، تنديرو فوق منه. هذا تا هو سي ان فافوري البنات. قلت لكم عليه في لاباج فيسبوك، قلت لكم عليه في انستغرام. رجعوني موا في فيسبوك في انستغرام، نخليكم كاع ليا في لابار دانفو. بديت كندوي بالسربه عاوتاني جو مو كالم. علاش هذا سي ان فافوري؟ حيت البنات يدغات سوبر بيان اون بليس، ريحتو غزاله، فيه ريحه الفرامبواز
فوالا كيعطيك اون بتيت كولور، يعني كيعطيك هذاك شويه لا بريونس، واحد بتيت كولور روز. في فيديو ديالتي ديكوفر 3 كنت قلت فيها بلي الميكاب ديالي زوين. ان فيت كنت دايره غير هذا، كنت دايره لا روج ا ليفر لا حتى شي حاجه، كنت دايره غير لو لابيلو. يعني الا كنتي دايره ان روج ا ليفر، كنت دايره ان ميكاب اسي نيود زعما شويه القلم ماسكارا، وبغيتي ديري اون توش في لي ليفر ديالك ديرو لو لابيلو. مي بصراحه الا بغيتي لا كولور خصك تبقاي تعاودي، يعني صافي ميم با اون دومي اور كيتحيد، سورتو كهو بنين كتبقاي كل مره ديري كيتحيد لك فريمون دغيا. هذا البنات في الفيسبوك ديما كنت كنقول لكم شنو هما لي بوم ليفر اللي كيعجبوكم، باش كتستعملوا بوغ ايدغاتي فو ليفر. ديما كنتو كتقولوا لي خدي لو لابيلو وما تاخديش لي بيبي ليبس، ليدغاتاسيون ديالهم لا علاقه. فريمون فاش كنت تهرست وانا ما قدرتش نمشي لايف روشي باسكو انا جادور لي بوم ليفر ديال ايف روشي، جو زادور اونكور الصراحه. جاوني صراحه ايف روشي بلوس هيدراتون كو هذا، ما غاديش نكذب، كيجوني بلوس هيدراتون كو هاد لو لابيلو. وكان يفروشي بغيضة، كارفور هو اللي كان قريب ليا، مشيت ليه وخديت لو لابيلو اي فريمون جي ادوري. وبغيت نتيستي جو سي با واش عندهم شي، شفت لو بلو، كاين واحد لي روز كامل، ما عرفتش شنو اخر. قولي نتوما شكون هما لي بوم ليفر ديالكم اون جينيرال اللي كيعجبوكم من غير لو لابيلو. فريمون بنات الا بغيتو ان بوم ليفر اللي غتاخدوه غير من كارفور اسينو ولا مرجان ولا شي حاجه، خدو vous allez pas le regretter. Un autre baume à lèvres اللي هتختارها c'est un flop en fait، هو هذا ديال لا روش بوزي لو اونتيليوس اكس ال. en fait هذا داير شي لا ما عقلتش 60 درهم، مي اون جينيرال فاش كتاخدي من عندهم ان ايكرون سولير كيعطيوك هذا كادو، حيت الشهوه فيه اون بروتيكسيون سولير ان اس بي اف 50 بلس. هذا بور ليدغاتاسيون سي ناقص 100 ان فيت ماشي بلوس. علاش؟ لانك شاك فوا كديري تو ريسون لافي باش انك تعاودي ديري ان بوم ليفر ان بوم ليفر تعاودي ديري فوالا تعاودي ديري البوم ليفر لفمك اللي بحال هو كينشف بلوس الفم. دونك فوالا سيتي زيرو، يعني كاتاستروفيك في ليدغاتاسيون. جو سي با بداك الشيء الاس بي اف 50 بلس ولا شي حاجه، ما عرفتش واش سي فري كو كيحمي لك فمك ولا لا. وقت فريمون فيه بزاف، وقت نقول ما غاديش نضيع هادشي كامل اون بلس. فوالا يعني حرام تلوحي شي حاجه اللي دايره 60 درهم. دونك شنو درت؟ جربت لاستوس اللي كانت قالت اوريا ديال انك ديريه الجناب ديال نيفك هنايا حيت كينشف لك دغيا بزاف في البرد. اي صا مارشي البنات، زعما صراحه كنت نقول ميمكنش بوم ليفر ديري لنيفك، مي الا عندكم ان بوم ليفر ما كديروش لفمكم باسكو سي ديفيسيل ديري شي حاجه لنيفكم بعد ديرها لفمك. هذا سيدغات سوبر بيان بنات النيف، كتحسي بيه فريمون رطاب. ما عرفتش واش لابو ديال النيف زعما كتحتاج موان ديدغاتاسيون كو لي ليفر، مي هذا يدغات بلوس لو ني. الجناب ديال نيفك هنايا يعني ديريه وردوا عليا الخبر بنات. سي اون سوبر بديت كنتلف عاوتاني استوس زوينه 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 بزاف، جربوها وردوا عليا. دابا اون فا باسي لي فيرني. عندي دو فيرني من نفس لاكام، واحد توب واحد فلوب، ما فهمتش كيفاش، ديال بيل كوزميتيك. هذا لو 502 لو غري. غتكونوا شفتوني درتو بزاف البنات في لي فيديو ديالي، في لا فيديو برودوي فيني، بزاف لي فيديو كنت في دي فوتو سور انستغرام. اصلا اشاك فوا كنجرب ان فيرني كنحط لكم لا فوتو في انستغرام. وهاد لو غري هذا غزال وعجبني بزاف، فاسيل انك تخدمي به. انا بوست ديالتو دايره بحال هكذا، كيجي سوبر فاسيل في الخدمه، يعني ما فريمون ما كتحتاجيش ديري بلوزيغ كوش، تقدر ديري اون سول كوش وغتجيك لي اسي اوباك، يعني تقدر ديري اون سول كوش وغتجيك زوينه. مي انا كيعجبني ديما ندير دوزيام كوش باش تبان لا كولور بلوس. فريمون البنات هذا سي ان توب، عجبني بزاف وتيبقى في اليدين، يعني كيبقى فاسيلمون 4 5 جور، يعني افيك تتهزي شكارت كتحلي الجيوبه كتجمعي كتغسلي الماعن كديري بلان دو تروك. فريمون البنات عجبني بزاف. باغ كونطخ هذا سي ان سورت دو مينت شي حاجه بحال هكذا، سي لو 512 ما عجبنيش. هذا كديريه واخا ديري دو كوش، واخا ديري ما عرفتش شحال كتبقى يبان التفرك اون دوسو، كيبقى يبان بواحد الطريقه خايبه ودغيا كيتقشر. يعني كندير ديما جادور اون فيت لا كومبينيزون ديال هاد لي كولور كتجيني زوينه بزاف. وكندير سوا كندير كاع السبع، سوا هذا بلو غري، ولا كاع السبع سوا هذا بالمانت، وكندير الاخر فاش كندير كلشي بالغري وهذا بالمانت كيبقى ليا الغري وهذا كيتقشر بلو رابيدمون. دونك فوالا هذا فريمون
لا علاقه بهذا، يعني تكوني ماشي نفس لا مارك، ماشي نفس لا غام. اون بلوس سي لو سي لا غليم وير ان فيت. مي هذا البنات اللي كيعجبكم لو غري، و سي اون كولور بور توت لي سيزون. كتجيني انا كتجيني سي اون كولور بور ليفير لوتون، باش كديري بليزيور كوش، باش كديري اون سول كوش كتجي كولور باستيك زوينه pour l'été ou le printemps. Donc voilà. Un autre vernis البنات ديال افون لي زوين بزاف من لا غام نايل ويل برو. هاد لو روز، هاد لا غام هادي البنات خطيره. ديجا كنت قلت لكم في اون فيديو جو بونس افون على هاد لو فيولي ديالهم لي غزال. هذا سي لو ديكادونس وهذا سي لو فيفا بينك. البنات هاد لي فيرني ديالها ils sont assez opaques وكيبقاو فريمون شادين، كيبقاو فريمون بزاف وساهلين في لابليكاسيون. نوريكم الوصفات كيفاش دايره. المهم انا جادور هاد لي فيرني، جادور اللون ديالهم كيبقاو فريمون ما كيتحيدوش. سي با اسي فاسيل باش يتحدوا لك هادو، يعني فريمون زوينين بزاف. الا كنتم مجربينهم قولوا لي لي فيرني الالوان اللي كيعجبكم ديروهم في هاد لي سيزون هادي، حيت وليت فريمون اديكت لي فيرني. كاين ان اوتر فيرني قلت لكم عليهم البارح في لاباج فيسبوك، مي جاتون هو اللي داير اليوم ديال كالر ترند ديال افون. مي جاتون فريمون تيستي حتى لا درتو البارح واش كيبقى شاد ولا ما كيبقاش شاد اي تو سا. دونك فوالا غندوزو دابا لي فافوري راندوم. عندي دو تروك ديال نوريتور، ان تروك ديكوراسيون، شي حاجه بحال هكا. اول حاجه نتوما كتعرفوا انا لو كليشي ديال اليوتيوبرز كنحماق على لو تي، وهاد لو تي سلطان قلت لكم ديجا على ديال الكامومي ديالهم في الفيديو فافوري راندوم ديالتي اللي غنخليها لكم هنايا. وهذا بالريغليس مينت اي فيرفين. فيت هذا فيه مذاق ديال الحرقسوس ولا عرقسوس، جو نسي با كيفاش كتقولوا ليه. سي لو بون نوي ديالهم وفريمون il relax سوبر بيان. وفيه داك المذاق ديال الحرقسوس وصافي لونطون ما كليت حرقسوس. وكان كيعجبني المذاق ديالو. سا مغابيل فاش كنت نقرا في الكوليج كنت ندوز على منزرعه، كنت كنمشي انا وايمان صاحبتي وكنطلبوا منزرعه تناخدو عرقسوس ولا حرقسوس جو نسي با واش كتقولوا ليه. اي سيتي سوبر بون. وهذا البنات لما كتعجبكمش الحلاوه جو لي ديكونساي. علاش؟ لان هذا فيه بحال واحد نسمه ماشي نسمه حلو بزاف، يعني حلو بزاف بلا ما ديري السكر. انا ما كنديرش السكر في التي، مي هذا فريمون البنات فاش كتديريه كتشربيه كيبقى حلو. سا مديرونج با في الاول جاتني في شي شكل حيت مولفه ليتي ديالي ما فيهمش السكر، مي هذا ايبر حلو و سي با دو تو شار البنات. فيه 20 وداير 16 درهم. جو تروف كو زعما بارابور لي تي كارفور ولا شي حاجه سي با دو تو شير. دونك داير بحال هكذا. كاين اللي كتخلي 4 مينوت، مي انا كيعجبني نبقى نشرب ولو ساشي باقي في الماء. قالت لي واحد البنت في لاباج هند جو بونس، ما خفت نكذب، قالت لي بلي راه دايرين اسيما دايرين بروموسيون كتاخدي جوج دي تي سلطان هادو بحال هكذا. بتختاري 2 سونتور ديفيرونت وغير ب 11 درهم ونص. سي اون بروموسيون البنات ان با راتي، ساشون كو هذا خديتو ب 16 درهم في كارفور، يعني 11 درهم ونص سي بور دو. سي ماشي غير فابور، راه فريمون بزاف. ثاني حاجه خديتها من كارفور هما هادو، غير كناكل انا زعما راني دايره ريجيم. سي دي غاليت غاليت المهم بالكوكو ان فيت، هما مسمينهم كروسيون على نوا دو كوكو. فوالا سي دي غاليت دوري. انا جادور لي غاليت البنات. سي نوريكم كيو دايرين بحال هكذا. سي دي بسكوي لي كروستيون ان فيت، الفوق فيهم بحال شويه سكر. ما كيعجبكمش الكوك ما تاخذوهمش باسكو صاحبتي مرة ما كتحملوش الكوك وما عجبوهاش هادو. مي الا كيعجبكم الكوك كتعجبكم شي حاجه تكون كروستيونط من برا وشويه رطبه من الداخل، جادور. عرفتو دوك لي غاريت اللي كيتباعو كيبقاو يضربو بهم الرجاله في الزنقه كيديرو درهم لواحد، سي لا ميم شوز. سوف هذا اللي خديتيه ديروه في ميكا ولا ديروهم في شي بواط. سينو الا بقاو في هذا ديالهم بحال هكذا راه ما كيوقع لهم والو. مي اون فوا كتخرجي وحده كتخليها محطوطه واخا شي شويه بحال هكذا في شي طبسيل ولا شي حاجه كتلوع ابري. مي فريمون الا بقاو هنا ما كيطرى لهم والو. اخر فافوري اللي هو هاد لا بواط ديالتي. سي ما بواط بيجو ان فيت، دايره بحال هكذا. ديال العرعر كنت شفتها في الصويره، كنحماق على ريحه العرعر. اذا نتوما كتحماقوا على ريحه العرعر ديروا دي بوز فير باش نعرف بلي ماشي بوحدي. سي اون بواط اللي شريتها ودرت فيها البيجو ديالي تو سا. فوالا عجبتني. سي اون بواط اللي كدير ديكوراسيون وكلشي. الا شفتو دي بواط بحال هادو خدهم صافي جولي
كادو زعما انا جاني ان كادو بحال هذا صنفيغ فريمون بليزير. كدير لا ديكو في نفس الوقت. انا في الاول كنت نحط فيها ميساجي بتيت تقدروا تحطوا فيها لي طارتوليت ديالكم لي بوماليف لي روج ا ليفر اي حاجه ولا تحطوها كومسا تحطوا فيها دي بيتي مو دي سوفينير عرفتي باش كيجيونا دي بيتي مو تو سا. دونك فوالا البنات وصلنا لا فان تاع هاد لا فيديو. جيسبر انني ما نكونش طولت عليكم انها ما تكونش مظلمه وانها تكون عجبتكم. جو في دو برو بيزو نقول لكم على